كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا سوى القرآن لا نرجو شريعته لنا نحجو وفي آياته عبر وأحكام بها ننجو كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا يحذرنا من الشر ويدعونا إلى الخير وبالطاعات يأمرنا وبالإحسان والبر كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا إلى القرآن نحتكم وبالإسلام نعتصم كتاب الله وحدنا فلا عرب ولا عجم كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا. السلام عليكم ورحمة الله. جزاك الله خيرا. وبعد ذلك أدعو الطالب أسد الله الصف الثاني من الفضيلة لإلقاء الخطاب النموذجي فليتفضل مشكورا.